السلام عليكم. فيديو النهاردة مميز ولطيف، هنعمل فيه كيكة التانج الاقتصادية بحجم عائلي كبير تكفي العيلة كلها، وفي نفس الوقت مش هنستخدم فيها غير بيضتين 2 بس. يلا نبدأ على طول. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطلي لايك عليه واشتركوا في قناتي عشان يوصلكم كل جديد انزله. انا هشتغل النهاردة بالخلاط علشان بيبقى بقى متوفر في كل بيت، وفي نفس الوقت انا الكيكة بتاعتي مش محتاجة اي فوم عالي علشان اعملها بالمضرب. هحط في الخلاط بيضتين وهضيف عليهم كوباية ونص سكر. هسيب لكم المقادير كلها في صندوق الوصف. هنضيف دلوقتي كيس تانج بالبرتقال، ولو عندك البرطمان حطي معلقتين، وممكن تستبدلي التانج خالص وتحطي عصير برتقال وبشر برتقال. هنزود دلوقتي كوباية من المية تكون عادية من الحنفية، وانتي بقى لو حابة تستخدمي عصير البرتقال هتستغني عن المية وتحطي مكانها كوباية عصير. هنضيف كمان كوباية الا ربع من الزيت، واخر حاجة هنضيفها معلقتين خل، ودول مهمين جدا عشان يبقى الكيكة لونها فاتح كده من جوه وطرية وطعمها جميل. هنضرب بقى المكونات دي كلها وارجع لكم تاني. ده شكل الخليط بعد ما اتضرب، لونه حلو جدا وريحة التانج كده ظاهرة فيه وجميل جدا. عندي هنا بقى كوبايتين ونص دقيق، هحط عليهم معلقتين صغيرين بيكنج باودر، يعني حوالي 16 جرام اللي هو كيس. هننخل دلوقتي الدقيق ونضيفه على الخليط بالتدريج. انا مش بعمل سبونج، فمش محتاجه ان انا احافظ على هوا كتير جوه الخليط، بس في نفس الوقت لازم اضيفه بالتدريج علشان اتاكد ان الدقيق ما عملش اي تكتلات جوه الخليط، وفي نفس الوقت بنخله علشان اضمن برضو ان الدقيق ما يكونش فيه اي تكتلات كده صغيره ممكن تبوظ لي الكيك. هنصب بقى الخليط بتاعنا دلوقتي في صينيه مدهونه بالزبده ومبطنه بالدقيق كويس. الصينيه بتاعتنا مقاس 30، ولو بتحبي الكيكه عاليه قوي استخدمي صينيه مقاس 26 او 28 عشان تطلع معاكي عاليه قوي. انا بحبها ارتفاعها متوسط فعشان كده هستخدم الصينيه دي. هنخبط الصينيه كام خبطه كده على الرخامه علشان لو في اي فقاعات هواء كبيره تطلع فوق. وهندخلها دلوقتي الفرن على درجه حراره 180 في الرف اللي في النص، بتقعد 45 دقيقه، وممكن طبعا تاخد 5 دقايق اقل او اكتر على حسب الفرن بتاعك. وادي الكيكه بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن، لونها حلو جدا، وتحسي كده ان عليها طبقه مخمليه من فوق. ارتفاعها مناسب واقتصاديه وطعمها جميل جدا. اتمنى تجربوها وتقولوا لي رايكم فيها. لو عجبكم الفيديو شجعوني عليه بلايك، ولو لسه مش مشتركين في قناتي اشتركوا فيها عشان توصلكم كل افكاري ووصفاتي الجديده. اشوفكم بقى على خير في فيديوهات تانية كتير باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.